يلا السلام عليكم. اليوم ان شاء الله ننظف سطح البرج ننظفه. هاي جايب الشفرة مع الأمة العربية كاتليها، لازم ننظف اليوم. جايب مرادي، هاي شوفون ذني، اذا اسوي احط لهن هم مرادي بعد. تعال شوف الصيد مال البارحة عيني شلون صيد، طواني لقيت قاصين شلون. شوف مكسوس هذا تحت الشوي. هاي هنا مخلوعات عزلتهن هنا، شوف يا ذني هاي المخلوعة وهاي يعني هاي ذيك ما مخلوعة يعني، بس قاصها وشوية بيها خلع يعني هم تطير. عفت هنا تكمل جنيحها وهاي ونحولهن. هنا خليها بس اللي يطيرن. اذا اجيب سرقي بس انسى والله العظيم شباب، انسى. يلا طلعوا. يلا غيري تلعن. قبل طارن. قبل خشب جديد البارحة جبته، اريد اسوي خانة هم جديدة ان شاء الله. هاي مكناسة وشوية سطح منقع. الحلات انشال ما بقى بعد حلات جوا. اكو واحد البارحة من المتابعين قال لي لا تخلي حلقة، يا حلقة حلة بالقاع. يابا شوكت بنينا، شوكت تنظف ما نظفه باس، هذا نظف بس شوية حكه بالشفلة. هاي الطاسة بعد ما لها حق تجي هنا. انا بقيانة اشيل الحلات واطلع كيلو وبرجع وياكم شباب. هسه ان شاء الله احكه وشوفوا كل هاي المراد شلتها، الطابق شلته. هاي الحلة بشيلها. انا وجود تقعد هنا. شوف سلقت البرج. هاي طير نزلت، نبى اقطع ونبى ارجع وياكم ان شاء الله. شفتوا وياكم شباب. هاي الطيور بعدها فوق طيارة ثاني. عيني شوف الكارثة باوع. هاي صار لي شهر ما منظفه هيك، لا عفوا 3 اشهر كان صار. هاي كلها قشيته قش يابس رطوبة جوا، هذا كله شلته. انا هسه لا ادري مساعد مكناسة غير اساعد مكرافة. شلون غبي بالهوا الدنيا. يلا عيني خلنا اكمل، ترى عندي شغل والله. نطلع ذني هم خطايا وياه. يلا عيني اقطع وارجع. رجعت وياكم. هاي نظفنا البرج وطلعناه الماء. مرادي نسيت احكيها بس قبل
هاي المعلف قش قش. هاي طيب الشر أراض كلها يوم طاسة جديدة طاسة. خوي انا ثبت المرادي وثبت الحلات ترس مي انه ما رجعوا. جات وياكم شباب، طبعا نسيت التصوير اني. هذا طار الزاجل لان الفرخات معلقات فوق تقريبا عندي ناقص واحد. هاي طير بقية. والله رتبت بالحلات والمرادي شوي نظفته حطيت طابوقات شوي نار رطوبة هسه ارجع معلف نظفته وشريته على الشمس لان طاسات هسه ترس مي. طلعت كيلوين ضروق طيتهن كيلوين كالسيوم. اخوي انا ارتب السطح هنا وارجع وياكم ان شاء الله. جيت وياكم شباب بعدها احنا ننهي لان دزوا علي تاخرت انا حيل. هاي طاسة جديدة يلا غير ينزله مين ينزله ذني. ايه خراب يومك. عصفور فات من فوقها. طور شبعانة. دا يبان انه مبطن البرج. وين قاعد اصور انا؟ هلا باوع. هاي كلان خرا. هو نزل. ايه نزل واحد. يلا شكو شاهين. هذا شاهين نوب هوا والضايط اذا طانا اسل من عدلو قبل للبرج عمي. هيا ابدن والله جتني حجاية. بابا ايش بيها؟ فتحت الباب قبل الله. لك طلعت هاي. اتشيت والله العظيم. شوف بقويانة عيني بقويانة شيتت. باوع شيتت. يلا عيني الله. هاي طيور بس خلنا نطلع ذني المخلوعات. رجعته عودين بعد البرج هسه شلون حلو صار. لان شوية كنت هاملة. تعال طبوتو. هاكم هاي اكل. اكل الماي صار لي تقريبا اسبوعين ما نبتله. هسه اعطيكم عشاكم انتو. انا بقى انا اجيب الفختيه وارجع وياكم. جات وياكم شباب. هاي بعد عزلنا. هاي الطيور اللي قاعدة تاكل. هاي هنا الخانة هم قاعدة تاكل. سطح وسخ. هاي نظفت البرج هسه بقى بس اكنسه واغسله. يلا عيني. هاي يمكن انزل الحلة لان هاي ترى ما قاعد تقدر تصعد لها. هي ما ترى ما شاء الله كمان جناحها لا عبالكم. باكر اشوف لكم وياه ان شاء الله.
فيديو اليوم انتهى، شكرا للمشاهدة وتحياتي لكم.